ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجريدة سات تيفي. عندنا فتح النوت جات باش تشجع المحتوى ديال القناة ديالي، كنشكرها بزاف بزاف وكنقول لكم الله يجازيكم بخير. وان شاء الله اليوم غنقدم لكم اطباق اللي هي مغربيه من التراث المغربي ديالنا. ان شاء الله غادي نقدم لكم كسكسو بالخضاري، دكالي بسبع خضاري ان شاء الله. وغادي نقدم لكم طاجين سوسي بالبصله والزبيب، يعني طاجين سوسي على حق وطريقه. وغادي نقدم لكم كذلك التقليه ديال الجمل. وان شاء الله نتوما راه عارفين الفوائد ديال الجمل، وعلاش اختاريت انني نقدمها، لانني ما كنشوفهاش بزاف يعني في اليوتيوب ما كتقدمش، وهي راه عندها فوائد اللي هي كبيره بزاف على الصحه ديالنا. ونتمنى ان شاء الله ان نكون عند حسن الظن ديالكم، وان هذه الاطباق تروقكم. والسلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بقناه الدار. عندي في المقر ديال السكنه ديالي اللي هي تحت النوت. مرحبا بها وتنشكرها لانها جات باش تشجع لي المحتوى ديالي ديال القناه ديالي. كنقول لكم شكرا لكم، الله يجازيكم بخير. وان شاء الله بنفس الطبيعه غنقدم لكم اطباق اللي هي مغربيه 100%. غادي نقدم لكم ان شاء الله كسكسو غنطيبوه فوق العواد بالخضره بسبع خضاري. وغادي نقدم لكم طاجين السوسي بالبصله والزبيب ان شاء الله على حق وطريقه. وغنقدم لكم التقليه ديال الجمل، حتى هي نظرا للفوائد ديال لحم الجمل اللي ما يعني العديد من الناس ما كيعرفش اهميه كبيره. وان شاء الله اختاريته في هذا الفيديو هذا باش نتحدث لكم على الفوائد ديالو، باش الناس يزيدوا يحبوه بزاف ويجربوه في البيوت ديالهم لانه صحي. ونتمنى ان شاء الله ان هذه الاطباق اللي غنوجد لكم من وسط هذه الطبيعه الجميله بمدينه تحنوت انها تروق الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله في البيوت ديالكم. وكنبلغ تحياتي وسلامي للمغاربه خارج الوطن وداخل ارض الوطن وجميع الاخوان العرب. والسلام عليكم ورحمه الله ومرحبا بكم. اذا بسم الله على بركه الله. غادي نبدا دابا في تحضير الكسكس باللحم ديال الجمل. واختاريت انني نديرو بلحم الجمل نظرا لانني قليل يعني نادرا ما كنشوف كسكسو كيدار بلحم الجمل. وبغيت في هذا ان شاء الله في هذا الفيديو في هذه الطبيعه الجميله انني كاقتراح نقترح عليكم كسكسو باللحم الجمل، باش نفكر المشاهدين في اللحم ديال الجمل والفوائد ديالو العظيمه، لانه شبه تنسى. ونتمنى ان شاء الله انه يروق الاعجاب ديالكم. فالكسكس بطبيعه الحال في الطريقه، كل سيده عندها طريقتها الخاصه. درت اللحم في الطنجره وقطعت عليه البصل ودرت الطماطم. درت حبه ديال الطماطم يعني بدون قشره، نقيتها ودرت حبه طماطم بالقشره ديالها. انا هذه هي الطريقه المعتمده عندي في الكسكس. ودرت زيت المائده القليل فقط، تقريبا 2 ملاعق من زيت المائده. ودرت زيت الزيتون كذلك 2 ملاعق تقريبا. ثم درت الحمص، يعني الحمص مفزق مرطب في الماء. ودرت الفول، فالفول الحمد لله موجود، هذه هي وقيته. درت ملعقه من الفلفل الاسود او الابزار، تيبقى على حسب الذوق. ودرت ملعقه من الكركم او الخرقوم البلدي. ودرت ملعقه من الزنجبيل او لا سكينجبير. ودرت الملح اللي كتبقى على حسب ذوق كل واحد بطبيعه الحال. ثم درت نصف ملعقه من السمن البلدي اللي يعني تحضير صنع منزلي بطبيعه الحال. ان شاء الله نقدمه معكم في شي حلقه اخرى. ودابا غادي ندوز باش ندير الطنجره فوق النار. غادي نطيب لكم كسكسو فوق العواد. ودابا هاني شعلت العواد هانتوما كتشوفوا. بغيت نخرج شويه على الروتين ديال المطبخ.
وبالنسبة للتصوير فبنتي هي اللي صورتني، كنعتذر لأن ما عندهاش خبرة في التصوير. ف وبقيت يعني صراحة داز واحد النهار زوين لأن فيه في الطبيعة وطيبنا بالعواد، يعني المذاق ديال الأكل ملي تيطيب فوق العواد فأكيد جربتوه، فهو مذاق جميل جدا. دابا من بعد ما درت الطنجرة ديالي تشحر فوق النار، غادي ندوز باش نوجد الكسكس. كيبقى كمية الكسكس على حسب عدد الأفراد بطبيعة الحال. كناخد القليل من زيت الزيتون، تقريبا 2 الملاعق، والقليل من الملح بطبيعة الحال. ثم كناخد الماء بارد وكنحاول انني نسمد به الكسكس ديالي على هاد الطريقه هذه اللي كتشوفوا. ما نكثروش الماء بزاف، غير شويه. ثم كنوضع الكسكسو في الكسكاس، وكنوضعو فوق النار بطبيعه الحال. كندير انا الفوره الاولى، عاد كنرمي الخضره. ما كنرميش الخضره من الاول باش ما تطيبش وتعجن ليا. ثم كنوضع، انتم كتشوفوا، نشوفوا البرمه ديالنا ها هي كطيب. غادي ندير القزبر ومعدنوس مربطين، وغادي نوضع الكسكس ديالي فوق البرمه على هذا الشكل هذا. وكنبقى نضيف العويدات. ودابا بعد ما فار ليا الفوره الاولى نتوما كتشوفوا معايا، غادي ندوز باش نسمدها كذلك. نتوما كتشوفوا البرماره كطيب، وكنضيف عليها الماء. فكل سيده، فالكسكس المغربي فمعروفه الطريقه ديالو، فقط الناس اللي مثلا ما عندهمش الكسكس، او لا الناس اللي خارج ارض الوطن اللي ما عمرهم ما جربوا الكسكس، فهذه هي الطريقه. فكنفوروه 3 الفورات، دابا درت الفوره الثانيه. ثم بعد ما فار لي الفوره الاولى كندير الخضر، كندير الجزر واللفت والمكور، وكنخلي القرعه الخضراء والقرعه الحمراء حتى الاخير، لانه كما كنعرفوا انهم ما كياخذوش لنا وقت كتير في الطياب. وتنشوفوا الا خصتنا المرقه كنعاودو نضيفوها. وما نساوش بان الخضر كذلك تطلق لنا المرقه.
هانتوما كتشوفوا تبارك الله كسكسو تضاعف الحجم ديالو. وباش ما نطولش عليكم الفيديو ففورت الفوره الثانيه والثالثه ودابا غادي نسكي. كسكسو راه طاب. هانتوما كتشوفوا معايا كسكسو ديالي اللي وجدت معكم فوق العواد وفي الطبيعه كي جا تبارك الله ما نقولش لكم جا كيشهي، جا لذيذ بزاف بزاف. وحتى يعني العواد زادوه واحد اللذة يا سلام رائعة. وهاد القصرية هادي كنهديها لكم متتبعي الأوفياء داخل الوطن وخارج الوطن وجميع الإخوة العرب. وتنقول لكم عواشركم مبروكة ورمضان مبارك إن شاء الله، والله يبلغنا رمضان إن شاء الله يا ربي ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وهاد القصرية هادي قدمتها لكم من الطبيعة وشفتوا معايا وتبعتوا معايا المراحل ديالها كيفاش جات. هانتوما كتشوفوا معايا جات يا سلام باللحم ديال الجمل بطبيعة الحال اللي شفتوا معايا. ونتمنى ان شاء الله انكم تجربوا كسكسو ونحاولوا اننا نرجعوا للحم ديال الجمل لانه فيه فوائد اللي هي صحيه بزاف بزاف. ونتمنى ان هذا الفيديو هذا يروق الاعجاب ديالكم. وكما شفتوا راه حضرات معايا يعني الصحافه جوج الجرائد اللي حضروا معايا. وتا انا صورت بطبيعه الحال بالهاتف ديالي باش نوريكم المتتبعين ديالي حيت ما كنخبي عليكم حتى حاجه. وهاد القصريه كنقدمها لكم ونتمنى ان شاء الله ان الفيديو يرق اعجابكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينين ومن الاشتراكات وما تخليو لي لايك. وان شاء الله هذا الفيديو يتبع لانني ما بغيتش نطول الفيديو. غادي نقدم لكم فيديو لاحق يعني باقي الوصفات اللي قدمت اللي وجدتها في الطبيعه بطبيعه الحال وفوق العواد بطبيعه الحال. باقي ليا دابا الفيديو ديال الطاجين السوسي والتقليه باللحم ديال الجمل. ونتمنى ان هذا الفيديو كما قلت لكم يروق الاعجاب ديالكم. وتنشكركم جزيل الشكر على المتابعه ديالكم وعلى التعاليق ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. تنقول لكم الله يجازيكم بخير والله يحفظكم يا ربي والله يستر امركم. ونتمنى ان شاء الله ان الفيديو يروق الاعجاب ديالكم. وخليكم مع القصريه من وسط الطبيعه الخلابه. وحنا الحمد لله في فصل الربيع فقلت علاش لا ما نستغلوش الفرصه ونخرج المشاهدين ونبعدوا شويه على روتين المطبخ ونخرجوا للطبيعه ونطيبوا في الطبيعه. ونتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يروق الاعجاب ديالكم وتبارك الله عليكم. ودمتم في حفظ الله ورعايته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اذا هذه هي القصريه ديالي يعني تصورت لكم مع القصريه ديالي لان الصحافه طلبوا مني قالوا لي نجلس على القصريه وانا جلست. ونتمنى ان شاء الله يروق